قد نلت نظير لشعر العليم سعادة وسائر المغانم أعلمت من هو صاحب لهذه شعرتي فهو غوث كل هائم نجل لأقطاب وأيضا إنه فرد وقطب سائر العوالم سماه تيكا ثم بسم للنبي أعني شعيبا صاحب المكارم شعرته إكليل أصحاب التقى وبه يفوز الأولياء للدائم من باس إياها بحب خالص قد حاز رضوان الإله الحكيم إن تغمس الشعرة في الماء الطهور يسر كزمزم بإذن ربي رحيمي وبشربه يشفي العظيم القدير كل السقام وسائر السقائم ويبارك المولى بعلم وفير ويعافي نسيانا وكل آثيم الله فوزا أعطينا ثم الرضا بحقها ربي ولقي الخاتم صلى الإله على النبي وآله وعلى شعيب أفضل القماقم